مرحبا بكم الناس الكل. اليوم في لافاب تاعنا باش نحكيو على الوصف نانو غنغديها بي اف. هذا خديتو عندي برشا تو معناتها مرة باش نجربو اليوم. ديجا جبتو من الباك وحطيتو هوني، نزيد نوريهولكم اكثر من بعد. الوغ لي مينيسكول مينيسكول، حسب ما يحكيو عليه قالك نيفو سافور طيارة على الاخر. شنو خلينا نشريها بلوتو على سافور. ماك تعرفوا توا الفابور واحد ما يمنيش برشا في الفابور. En plus la vape n'est pas trop serrée d'après ce qu'ils disent, enfin les reviewers. Alors je ندير بشوي بشوي. ندير باكاجينغ سامبل، مانيش نجبد نقيس ونحسب في الديامتر ولا شنو، ما يهمنيش انا. حيت هذيك يهمني جوست في الديامتر نتاعو اللي هو 22 ملم دو ديامتر باردون، معناتها صغرون على الاخر 22 ملم. ومن بعد نزيد نحط باكاجينغ اوسي صغرون مينيماليست. صايبنا tournevis, du coton. Coton, je pense que c'est pas de la bonne qualité. Déjà fait des traces ok. Vite. Traces صغار تاع شنو هي هذيك هكا هكا. نعرف نخليه. في كل كيما كل دريبور في دي فيس دو ريشونج، جوان دو ريشونج. وفيها بين نون بي اف زاد. بين اخر نون بي اف. باش ما تطيحش. فوالا. تاك نحب هذيك عم ميزو بومب نصور بالكاميرا الفرونتال تاع التليفون، سي بور سا. فوالا هذا هو الباكاجينغ العالمي نتاعو، فيه لو ستريكت مينيموم ان فيت. ما عادش نملا فيه، هاتو دو كوتي. نمشي للغ دي ار. فوالا ايسي خديتو جولد. ديجا جبدتو وحدت فيه البين بي اف، واخا كان فيه البين نون بي اف. كنا حبيت نجربو على البي 6. فوالا كلوش كله فين مفيش ترتيب، كله تابع الكلوش معناتها. هذا خايف منه، انا يمكن بكشي نحط فيه هكا يسخنش ولا حاجه. يمشي للتام ما يشدش السخانه للتام. فوالا صارون 22 ملم دو ديامتر. مفيش حاجه فيه لي زيرفلو سون اسي لارج. في 2 زيرفلو. هوب et voilà, في 2 جوان ici ظاهرين حتى هون. حلو. ديجا حليت وركبت فيه ان كويل. المونتاج سي اسي فاسيل. شوفوا هكا نزيد نقربه لكم. باش نعمل ميزو بوان سي با غاف. فوالا du coup ركبت فيه ان كويل تيحلي في 0.23 عملتو دي سبير اسباسي، خاطر كي نعمل سبير اسباسي نحس فما اكثر سافور كمان. عرفت كي يدور على الكوتون كله يعمل اكثر سافور. شنو اخر لا كوف اللي elle est bien, elle est pas assez, elle est pas trop profonde quand même, mais تعرفونا سافا معناتها الكيف نتاعو. كنشوفو البين بي اف هاك مش طالع برشا ريتو. لا كنلقاها جوست تحت الكويل يجي. وهذوما اللي سيرفلو تاك يضرب ديريكت في الكويل على جنب. يضرب ديريكت في الكويل على جنب ستار. فوالا فما حد شي معناتها عبقري ولا عبقري ولا كيما تحبوا. حاجة سامبل على الاخر، مينيماليست معناتها. فهمت؟ فوالا كي تشد الكويل تحط اون بات من هنا، بات الفوق بات اللوطا تو سير. مي ابخي انا كي ركبت الكويل هذا يظهر لي لي فيس هذوما، لي فيس نتاعو ظهروا لي تخو فراجيل معناتها صغار، تخو فراجيل. بون فما في الباك نتاعو دو فيس دو ريشونج يظهروا لي صغار. بليس ما ظهرليش كان نجمو نحطو دي فيل معناتها كبار برشا، خاطر صغيره بالكل معناتها. صغيره بالكل مش صغيره بالكل، مي صغيره البلاصه نتاع الكويل هوني ريتا. هذا يصغرونا فهمتني. انا حاط تريبل نو حاط ان تريبل فيوز كارتون. وي سي سا اون انيك العاده هوني فهمت. تو معناتها ليميت. شوفوا كي خير
يدوك في جي ليميت بون لازم نهبطو شويه جو كخوا لازم نهبطو شويه باش يجي ميم سي وي سافا جاي في الاخر بالضبط هكا خير فوالا ديريكت اضرب فيه فوالا نيتو نبداو نروجو ندير الغوجو هكا نسخنو بشويه بشويه دي بتي زاكو فوالا بتي زاكو انا كنت عم فيديو قبيل على لي زاكو سي بور سا فوالا فوالا كي تشوفو هوني نسخنو فوالا لازم دو سونتر يمشي فيغ لي زيكستيريور نعاود باش ننزل مرة نسخن تاك فيغ لي زيكستيريور هوني بارفي شو الاني كيفاش عندك الكولور الزرقاء هذيك تعجبني نتا كولور زرقاء اي فوالا بعد ما ردوجناه انا ديما نعمل ضربات نسكر البوكس نعمل ضربات الفيس مرة اخرى نكبس عليهم فوالا الفيس كيفاش يتحركوا فوالا لا اوني بيان اوني تري بيان ميم شوفوا قداش وصلنا 0.24 0.24 فوالا نتعدل الكوتوناج انا ما استعملتش الكرتون اللي مدوهولنا في الباك باش نستعملو الترفيخ فوالا بلوس تاك نجبدو شويه قطن فوالا قطن نرسي عليك تمشي غادي ندخلو هاد الكوتي كوم سا تشوفو خير تاك ملازمش برشا ريزيستونس كوميم لازم مكبوس مش برشا لازم كي تشوفو هكا لازم القطن داير بالسبير الكل تشوفو هكا لازم القطن داير بالسبير الكل مش هوني فما بزاف الكوتون هوني شويه فهمت فوالا محلاهم سباسي يعملو كيف هكاك اجا هوني تاك سي ميو نصور في الوسط انا نعملو ضربات هكا باش نحسن الكابيلاريتي نتاع بعض ونحطو في الكلكوف الغالية تاك كي تحطو كتون باغ كونطخ فيت اتونسيون باش ما تسكروش هاك النقطة نتاع البايف اللي يطلع الليكيد نخليك البلاصة نتاع رومونتي الليكيد فوالا نقص شوية شكون j'ai filoche un petit peu Wurtz et voilà نظري aussi simple que ça ما فماش صحيح البلاطو صغرون 22 ملم وكل شيء اما سيفي ركحت الكويل نتاعك سايي معناتها le tour est joué voilà bref
برك نعمل رشفة تاي. باهي كيما قلت لكم مرة أخرى كل دريبور نجربو أول مرة بالفونت كيزون. كيف ديما يخبط في الليكيد ديما أول مرة خاطر نعرفو بالكدا. Bien, 0,24, ok. Alors je l'amorce un petit peu. Oui. نعملو ضربة ثالثة على العين. تك. الله الله الله. Ouais, je pense qu'on est bon. Voilà. حاضر الحبايب الحين ريكور خويا ديزولي. هذا نعطيو البطون. نحي الريكور نضيف البوكس. نركبو على كلوش. ونتفقدو. طالع شويه اللي كي ما يتشافش برشا خاطر بلاتو صغير اون فيت ما يتشافش. مع شطون باش نجرب وشويه بركا تشوف هاك خاطر صغرونا البلاتو. نيو كويل سامحني. تاك 0.26 يا غالي. الله الله اضرب اضرب. فوالا نحط الكلوش. حل les flots à fond, hein. Les flots à fond. Et on va essayer ça. Voilà. ضربة أخرى هيك. Franchement, مش خايب. Alors, les premières tafs, en fait, je me calme honnêtement. En fait, il faut que les remontées de liquide et donc, voilà, donc les projections, on حسفهم برشا, puisque la cloche enfin, مش تركيبها وخاطر inclus فيها قريبة برشا للكويل. دوكو كي ننزل كي هكا حتى نشوفو كي فهمت بالك من الكوتوناج نامورسيه مرة أخرى ونجرب مرة أخرى. اسمو توا أقل برشا. Franchement, niveau saveur, عالمي. لا عالمي. يسخن ما يسخنش. فرنش شوية بركة. au niveau des lèvres, ça va. ماشي. Il y a encore des projections. Hein. Du coup, je sais pas, est-ce que mais la projection, on fait le goût, fait le saveur à cake ou la saveur est à cake. Les saveur taille. Pour le prix, franchement, saveur taille. Le prix, je crois que 12 euros, 12 euros, قداش عندي برشا خديت والله نسيت بالضبط وقتاش. 12 euros في بالي هكا. 12 euros pour un dripper simplissime صغرون. Enfin, en plus il va bien avec les Pulse X là. ولا تعرفون خرج مع هذوما صفار كيفو كون يلتام. تخش عليه يلتام هذا يلتام. هذا سي دو بلاستيك. Franchement تعرفون.
سافور تحفونه. اوب لا دقيقه بركه، فما حاجه بشوفها. فما نو تفجعت في بالي، فما ليكيد برشا. نو سافا سافا. لازم تخموا لي هو معناتها البلاتو صغرون والكيوف مش كبيره برشا. نو في بالي ليكيد تفجعت. ديديكاس لجرين تكس. كل تقوليش خايف على فويت، نجرب فيك اللي فويت كل على خاطرك انت. بور كونكلور، عملنا فيديو قصير اليوم. بور كونكلور فرانشمون اللي طحفون ياسر نيفو سافور طحفون. كنت خايف لا يسخن برشا مي نو. بلوس لا كيو نتاعي لا قريب يوفى. في بالي يسخن مي با دو تو. مينيماليست كما قلت لكم. بون انا حبيت يمكن كان جا فيه دريبور كان نجمو نبدلوه نحنا، ولا تنجم نطلع شويه حتى 510 ولا حاجه. عند دريب تيب نقول دريبور، ان دريب تيب باردون، دريب تيب نبدلوه نحنا يمكن يولي خير. يمكن يولي خير خاطر فما دي بروجيكسيون ما نعرفش بكشي خاطر اول يوتيليزاسيون بكشي كوتوناج ما نعرفش بكشي نجربوا المره الجايه كوتوناج خير ولا الفيل خاطر الفيل بلوتو بالاز اوسي. نو سافور تحفونه تو نقص برشا البروجيكسيون ما فهمتش بيه على كيفو دار. نو تحفون سافور تحفونه. حتى الفابور كنت تحب على الفابور خويا باللي زغفلو هذوما سافا. خلينا نسكرو شويه لي زغفلو نشوفو واش يعطي. تاك ضربه سكونك. نسكر شويه. يا سافور خير برشا كتسكر هكايا فرانشمون. هذا يمكن تشوف له بوكس بي اف صغرونه تحطوا عليها. هذا مش خايب، il est pas mal pour le prix. Le prix dérisoire comme dripper BF وكل شيء il est dérisoire. En plus خرج في des modèles فما جولد فما transparent en fait. l'ultime هذا مش التام اللي عشان يحطوا فيه بيركس هذا transparent. فما لا اله الا الله محمد رسول الله. فما لكحه بيان سور. خرجوا زاده واحدين ريزين مي بون انا ديما مغروم شويه بهذوما مش عشوائي جولد هكايا. حتى قبل وقتها حسرة هذا خيط عندي برشا دوف بو. هذا تنجم تضرب بها هذه عادي. رزينة برشا رزينة برشا رزينة بور البوكس دوبلا كيو كريستال ميسيز. هذا وقت خذيت البوكس هذايا وخذيت معها الحبايب كريستال ميسيز. هذا دريبر هذا دو فيرسيون الثانية خذيت معها. هذا وقتها شريت برشا قعدت برشا وقت وانا نشدو البوكس والدريبور هذايا. كونتر فو فير اتونسيون لهوني خاطر يتقرقش. فوالا توا هذايا ضربتها الغبر حطيتها للكوتي. فوالا شوف نقول واخر على الدريبور. نيفو سافور سافا il est bien pour le prix ça va. Vapeur pas mal du tout زادا. le seul reproche يمكن اللي بون فيو لا تاي خاطر الواحد وين نحطو لي ليغ نتاعنا باش يجبد قريب. دوكو دي فوا نحسو لي بروجيكسيون نحسو لي بروجيكسيون بتات انا خاطر توا المونتاج نتاعي بتات المونتاج نتاعي بتات المونتاج نتاعي بتات الكوتوناج زادا. لا توا قل بيزار عالمي. هايل صغير برسمي صغير بس رياضي هكا. هذا هي الريفيو اليوم على الواسب نانو. ولا ريفيو صغرونا. المره الجايه ان شاء الله كيما قلت لكم نجبد الدوف بو توب سايد توا حليتها مسكره هكا نغزر لها من هنا. المره الجايه نعمل ريفيو نتاع التوب سايد نوريكم السيستم نتاعها نتاع الرومبليساج بار لو نتاع البوتول نتاعها. سيستم تحفون برشا. و هكا هذا اش عندي باش نحكي لكم اليوم.
ما تنساوش عاد لي زابوني عاد خاطر توا واحد يعطي من وقته ان شاء الله بركة واحد يعجبوه الفيديوهات. ما عنديش معناتها سيستيم تاع نجبد ونحسب هاو ديامتر هاو درا شنو تك نركب نشوف نذوق سي بون سافا با عاجبني مش عاجبني فوالا سا ساريت لا من غير ما نصعبوها. فوالا انا في دو فابوتور سامبل كوا ما عنديش بوتيك نبيع فيها ماتريال نحب نبيع ماتريال الى حد شيء قال عندي ماتريال نتاعي في الدار نعمل بون كيف نعمل شويه فيديوهات نحب نلم شويه كوميونيتي نحكي مع بعضنا نشوفوا شكون مغروم بالفاب ونصيروا نحكي مع بعضنا اللي عنده اسئله كل نعملوا بعضنا. اي فوالا هذا هو البيت نتاع العشان وكاو سي تو بور اجوردي ان شاء الله المره الجايه اي فابي بيان سورتو.